السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم بإذن الله غادي نفصل لكم بلوزة عرضية، وهنايا عندكم ال patron فيه جميع القياسات، طول، العرض، الكتفين، وهكذا. هذه كمية القماش 2 متر ونصف. هنايا جلال مطوي على 4، ونقيس الطول على حسب المرأة. العرض جلاه 45 سنتيمتر. ندير لكم هنايا 35 على 30 سنتيمتر، نطويه على 4 ونقص ناقص واحد سنتيمتر خاص بالأمام. فينا هنا عندي 32 سنتيمتر، 23 سنتيمتر، وعند تركاب نركبها على وجه القماش. دي الأكمام نركب الجزء المطروز فوقها ونضع لاستيك في الجوانب، لاستيك 4 خطوط من اللاستيك في الجانبين الأيمن والأيسر، وكما هو جلال نخيط له هنايا خطوط 4 خطوط تاع لاستيك، ثم خيط الأمام مع جلال والظهر مع جلال، ثم الكتفين، في الأخير الأكمام. هنايا كما هو موضح جميع أجزاء البلوزة، الأمام، الخلف، جلال والأكمام. وما ننساش دائما عند الخياطة نمتن الخياطة وندير surfilant. وما تنساوش تدعموا قناتي بال like والاشتراكات. وهنايا نلصق الأكمام، وفي النهاية ندير الكفة الجلال حسب طول المرأة المرغوب فيه. أنا قالبة هنايا البلوزة باش نوري لكم la finition تاع الخياطة تاعها وهي بالمقلوب، فيها لاستيك وفيها الكفات وفيها وما فيهاش الخيوط الزايدين كما هكذا. راها الكفة هنايا من تحت تاع جلال، عندنا هنايا الخياطة في الجوانب مع ال surfilage، عندنا لاستيك الفينا فوق الأكمام، خدمة نقية ومتقونة. راني كملت خياطة تاع البلوزة وبصحة مولاتها، وإن شاء الله تكون عجبتكم الخدمة، وما تنسونيش باللايكات والاشتراك في القناة والدعم. وإلا ما فهمتوا شي حاجة عندكم les commentaires تكتبوا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.